السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا على خير وبخير، كنتمنى تكونوا مزيانين. مرحبا بكم اليوم في قناتي وقناتكم وصفات نجمه المضيئه. كيف ما كتعرفوا دائما كنشارك معكم les produits اللي زوينين، الحوايجات اللي ما كيصدقوليش وكنشاركهم معكم، كنشارك معكم داكشي بكل صراحه. اليوم جيت نشارك معكم واحد الغسول اولا واحد gel nettoyant للوجه، اولا كيف ما كنقولوا حنا منظف ديال الوجه. المهم راكم نتوما الناس اللي متبعين في القناة والناس اللي ضاربين دوره في القناة راكم عارفين شحال من غاسول شاركت معكم، لا الغاليين لا الرخاص، ودائما كنت كنعطي الراي ديالي فيهم. اليوم جبت لكم ارخص gel nettoyant او ارخص غسول اللي الصراحة efficace وتقدروا ديروه نتوما مطمئنين انه ما غادي لكم حتى شي حاجة، وبالعكس زوين. اليوم هذا الغسول هذا شوفوا راه البنات داير ضجه، هو كيدير ب 20 درهم. هذا راه البنات ها هو خاوي، ساليتو ضربت به شي شهر ونص ولا شهرين من اللي خديته من مورا العيد الكبير. راه دوز ليا مده، الثمن ديالو 20 درهم. شوفوا البنات راه ماشي اشهار ولا شي حاجه، اقسم بالله ما اشهار، نتوما عارفين قناتي صغيرة وانا باقي ما كندير لا اشهارات لا والو. المهم هاد الغسول هذا البنات، انا هذا كاين جوج الوان، كاين هذا وكاين واحد اخر في اللون ديال ال rose. هذاك اللون ديال ال rose انا ما جربتوش، انا خديت هذا لان البشرة ديالي مختلطه. هذا صالح للبشره الدهنية والبشره اللي مختلطه، اللي كتكون ميدمه في النيف، في الجبهه، في الذقن. ها البنات شنو نقول لكم، انا كنغسل به. انا وليت خديت واحد اخر فاش بغيت دابا نفتحو نخدمو نبداه، قلت ضروري نصور معكم مادام انا شريت هذا وعجبني وساليتو، قلت علاش لا ما نشاركش معكم باش حتى البنات اللي كيضيعوا فلوسهم في شي غاسول غالي ولا ما عندهاش الامكانية باش تشري غاسول غالي تاخذ هذا ب 20 درهم زوين. هذا البنات الناس اللي عندهم البشرة ديالهم دهنية ياخذوا هذا، واعر البنات، كيغسلك وجهك، كينقيك، كتحسي بالنقاوه في الوجه ديالك، وكيحيد لك داك الزيت اللي كيكون في الوجه، هذاك الزيت اللي كيكون عندك في الوجه كينشفو. الصراحة البنات عجبني اول حاجة بالثمن ديالو، ثاني حاجة بالحجم ديالو، فيه 250 ml، يعني الحجم ديالو مناسب هكا يدوز لك واحد المده. انا قلت لكم شوفوا انا كنغسل به تقريبا ثلاثة د المرات او جوج مرات في النهار على الاقل، في الصباح ملي كنوض من النعاس وفي الليل فاش كنبغي نعس. صراحة زوينة البنات، انا شوفوا اول مرة كنجرب شي غاسول رخيص وزوين. المهم انا باختصار بلا ما نطول عليكم بلا حتى شي حاجه، البنات اللي باغيين يجربوا هذا الغاسول وخايفين منه ولا شي حاجه، انا راه دابا تقريبا شي 3 شهور وانا كنديرو، وانا خديت القرعة الثانية باش عاد نبداها. القرعة الثانية هانتوما. فهذا انا عجبني، البنات اللي عندهم البشرة دهنية ديالهم يستخدموا هذا. صافي خويتو صافي مشى. البنات اللي عندهم البشرة دهنية يستعملوا هذا، البنوتات الصغيورات اللي عاد جايات مراهقات، الناس اللي ما عندهمش مثلا باش يشريو gel nettoyant، كتمشي كتشري 100 درهم، 80 درهم، داك العادي كاع الميت 50 درهم. المهم هذا زويون ب 20 درهم، والله الا العظامه غزيول، انا عجبني وانا حبيت نشاركو معكم البنات. ما تنساوليش واحد ال like عافاكم، like وشي تعليق زوين وبارطاجيو الفيديو. شكرا.